صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. جمعه مباركة. قلت نجي ندير معاكم طعام بالمرقه حمراء. هنا عندي morceau تاع اللحم ولا الدجاج، كل واحد باش يحب يديرو. هنا هاد la part pour deux personnes برك، انا ومولا بيتي، ولادي ما ياكلوش، درت لهم طعام بالزبيب. هنا عندي les légumes، هاي ليك قرعه، زروديه، بطاطا، الحميصه، ملح، فلفل عكري، فلفل كحل والزيت. نبداو، وحبه بصل تكون مرحيه. نبداو على بركة الله. هنا رحيت حبه بصل، درتها في la cocotte-minute، ندير معاها الزيت واللحم، نحطهم يتقلاو وندير عليهم les épices هكذا. هنا درت لهم شوية ملح، فلفل كحل والعكري، نحطهم كامل يتقلاو باش نبدا نرمي في هذيك الخضرة. هنا بعد ما تقلى اللحم وزروديه مرقت ونرمي هذيك الحميصه والقرعه والبطاطا. bien sûr قرعه وبطاطا خليتهم هما الاخرانيين parce que شتو غليه يطيبوا ما فيهمش الروح. هكذا نحطهم كامل مع بعض ونغلق la cocotte-minute خطره واحدة. اول حاجة نديرها هي نغسل هذاك الطعام. شوفوا كيفاش تعوموه هكا بالماء، نرمي كاع هذاك الماء ونخليه ينشف. شوف نرمي كاع هذا الماء ونخلي الطعام ينشف. هذه هي الحاجة الاولى اللي نديرها باش نفورو التفويره الاولى. بعد ما رميت كامل هذاك الماء دوك نخليه هكا ينشف باش نفورو التفويره الاولى حتى تشوفوه نشف كامل. هنا شوفوا يا البنات، بعد ما فار طعام كي ديروا يدكم هكا من الفوق تشوفوا الفوار يبان لكم. انا برك الضو كانت بزاف ما يبانش، عرفوا بلي الطعام تاعكم خلاص فار. نحطو داخل الجفنه، شوفوا مازال الفوار فيه، نسبق نحط الملح ونشمخو كامل بالماء. انا الماء toujours نرمي من فوق الكسكاس حتى يخرج من تحت باش تعرفوا بلي الطعام تاعكم راه مشمخ كامل هكذا. وهداك الماء اللي طاح في الجفنه ما نرميهش، toujours نخليه يقعد بهداك الطعام حتى يشربو كامل. شوفوا هكذا دوك directement نقلب الكسكاس باش يشرب كامل هداك الطعام. سمحوا لي هنا ال brouillard بزاف هكذا، الفوار هذاك طلع كامل la cam. هنا درت له الزيت ونبدا نحل في هذاك الطعام ونخليه ينشف حتى ينشف، نزيد له تفويره deuxième وتبعوا الطريقة. وهنا كنت فورت الزبيب لوليدات. هنا شوفوا بعد ما طابت كامل الخضرة وطاب هذاك اللحم، كي تدخلوها كالموس ويخرج تمتم هذاك اللحم، نديروا لها طماطم مصبره، هذيك مغرفه برك باش تعقد لكم وتختار. ونروحوا نفوروا الطعام deuxième تفويره ونولي نوريه لكم في صحن التقديم. هنا شوفوا داك الطعام بعد ما نشف حليته كامل بيديا هكا باش يتنحاو كامل هذوك الحبيبات هذوك، حلوة كامل بيديكم. شوفوا شحال جا حبه مزربعه مع حبه، شوف لازم يجيكم هكا ما يجيش معجن. نروح نفورو deuxième تفويره ونسقيه، نوريكم كيفاش جا في صحن التقديم. هنا بعد ما فار تفويره deuxième ندير له مغرفه تاع الزبدة، هايديك ندير له هكا مغرفه تاع الزبدة قبل ما نسقيوه هكذا. vraiment جا يشهي هكذا. كاين اللي يدير له زبدة كاين اللي يدير له سمن، كل واحد كيفاه. انا ما نحبش السمن، alors ندير له الزبدة ولا la margarine كيما تحبوه. انا عندي Label درت له Label. وهنا شوفوا كيفاش جا، vraiment جا ما شاء الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ونتمنى تجربوه. هاوليك طعام بالزبيب aussi، ونقول لكم صحة فطوركم وجمعه مباركة.